تعالى كده، تعالى لي من هنا. كلية ايه؟ تربية رياضية. طب هات لي كارنيه. كلية ايه؟ كارنيه. كلية ايه؟ هندسة. الدكتور عامل امتحان جوه. طيب ماشي. ايه اللي موقفك انت ما بتقولش ليه؟ انت ما بتقولش ليه؟ وريني ايدك. طب بص خش. بص هات لنا الحاجة كلها من فوق. يا عم والله بس والله طالع ولا عندها امتحان تتفضل فيك. بس ده هجيب البطاقه عشان الامتحان اصلا. خد ده هات لنا الوصل بتاع الملف وكل حاجه. البطاقه والله في المدينه، ساكن المدينه اهو. ايه ده؟ اهلا اهلا. والله العظيم ورا المطب تو صاحبك ده ورا صاحبي وراي. والله ورا المطب. انا لو جاي مش عارف بلاش عدينا من هنا. ده ما ادري شفت بقولك نبيل. اتفضل الناس اللي عاوزه تمتحن اللي خايفه على مستقبلها اتفضل. ماشي يا عم على دماغي من فوق. الناس اللي خايفه على مستقبلها اتفضل. ابقى جنبك. التنظيم حسين شايف الدنيا منظمه ازاي؟ الناس اللي عاوزه تمتحن اتفضل امتحن. اتفضل امتحن. هشيلك على دماغي لحد لجنتك. خلص امتحانك وبعد كده ويطلع من السجن. هيطلع ان شاء الله. هيطلع لما انت تنجح باذن الله. هيطلع لما انت تنجح. يلا تعال. شماريخ اوعى يفش حد فيكم. شماريخ صور كده. عايزين يخشوا ويخربوا ويبهدلوا ويعملوا عشان الناس المحترمه اللي عاوزه تمتحن وبتخاف على مستقبلها وعاوزه تنجح وخايفه على البلد بتمتحن جوه. دول قعدنا نصرخ اهو احنا وظباط مباحث، تعالوا امتحنوا هنشيلكم على دماغنا من فوق هنوديكم لحد اللجنه. مش عاوزين. هو عاوز يعمل شغب كده. واديك اهو بالتصوير شايف قدامك. وصلهم لغايه اللي جاي. ها؟ اوصلهم لغايه اللي جاي. اقسم بالله اللي عاوز يجي يمتحن ناخده من ايديه اقعده الحق في الديسك بتاعه يمين بالله. بس يبقى خايف على مستقبله وداخل يمتحن طالب زي ما احنا كنا طلبه، خايف على مستقبله وخايف على حاله. بس انما بالمنظر ده شماريخ وظباط متعوره.